خوش. هاي منو مخليتها؟ انت شعليش خلي. ها؟ مو صحيح؟ البارحة. يعني واحد ولا مليون؟ يلا يلا صورت والله. جمال العالم. هسه انت اربي المنايشتك، يعني اربي المنايشتك. اربي كلها ناجتني تطلع على والله. قوم تعال طب. شو اسمه يشتغل يقول لك بعدهم يشتغلون. اي. ضحكت البارحة كاساس نايم وياها مرتي. اكفي اكفي. بشر مو 20 الله. زين كاسوس ناشا مرتين. ساسوكي منو؟ ساسوكي زين من هو؟ ام العيوره يا ساسوكي عندنا كافي. هسه انتي هسه ماكو انتي صيري مثلي، لا تخليني اربيك تقعد هيك هيك. انت خابر انت. بعد بس بارزانهم راح يجي علي. لا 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 مو كله صار. بعد بس ابو مروان وهاي بشهر. والشيخ كيروان. القرآن صوت. والشيخ كيروان. انت مجربه؟ المثلية مطاخين بارزان يقول انت اختي الكبيرة وكاساس لليوم جسمي يمر علي يجي نص الليل فاتهم يجي ططع يجي يغطيني. انطي قال لك هذا البرد. ما نعطيهم ليش كلها نفسك؟ شنو نفسي؟ شوف هاي عبالها بعدنا نعيش. يلا عفناه ورحنا كان هسه ما بالبالغة كان هسه يومية الشرطة اللي لاقتني ويا واحد والاسايش. بلا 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 بلا. يلا رنا قوم قوم رقصنا شوي الله عليتها. شو تسوي؟ طالعين اغنية خلينا ضجنا من الناس حتى. ليش مو ليش وش اسمه؟ تفهم لي ام العيال. شوف دا يرقصون لك بعد ما نلاقيها يوميا. ام العيال طلعنا يوسف. تروح وراها. خرب الله. الله عليك وسام خليك. بس الحمام المفروض تطبخ.